نمشيو ل 1for1learning.com ونصنع حساب شخصي مجانا. Continuer en tant qu'élève، نحط بياناتي، الاسم واللقب، تاريخ الولادة، ال niveau الخاص بيا اللي باش نكتبه première année، وتحط رقم الهاتف نتاعك اللي باش يجيك عليه ال code d'activation، تحط ال mot de passe الخاصة بيك اللي لازمك ما تنساهاش، وتكليكي على j'accepte toutes les conditions وتصنع الحساب نتاعك مجانا. يجيك ال code de vérification، تاكتيفي بيه ال compte نتاعك، ومن بعد تقول activer mon abonnement gratuit، وهكا تنجم تشوف ال calendrier وتلقى فيها les séances نتاعنا gratuitement. كونوا في الموعد وما تنساوش.